اول حاجة في مقاديرنا هما 3 بيضات متوسطين زي ما انتوا شايفين كده. هنبدأ نجيب كل واحدة ونبدأ ان احنا نفتحها بالشكل ده. وهنا كمان لازم يكون البيض في درجة حرارة الغرفة، يعني ما ينفعش نستخدم بيض ساقع من التلاجة. بعد لما عملنا ال3 بيضات هننزل عليهم بمعلقة صغيرة من الفانيليا. وبعد لما نزلنا الفانيليا على البيض نبدأ ان احنا نضربها بالمضرب الكهربائي كويس قوي. لو مش موجود عندك مضرب كهربائي تقدري ان انت تستبدليها بالمضرب اليدوي او حتى الخلاط، مفيش فيه اي مشكلة. بنفضل بقى نضرب فيه لحد لما الخليط ده يكبر كده معانا ولونه يفتح. وانا هوريكم برضو دلوقتي القوام اللي انا محتاجاه بالظبط. لازم هنا نضرب فيه كويس قوي لحد لما لونه يبدأ يقلب للابيض كده شوية. لازم توصلوا للمرحلة دي توقفوا ضرب، بعد كده ننزل عليه بكوباية من السكر. انا هنا مستخدماه سكر حبيبات، لو عايزة تستخدميه سكر بودرة مفيش فيه اي مشكلة. بعد لما بننزل السكر بنفضل نضرب. هنفضل نضرب في الخليط ده كويس قوي لحد لما نلاقي انه لونه فتح وتحسوا ان هو قلب شوية للكريمة، وده برضه هيساعد ان السكر يدوب جدا معانا. نفضل بقى نضرب لان الخطوة دي مهمة جدا، ان في الاخر الكيكة تكون هشة جدا ومرتفعة كده ومظبوطة، فالخطوة دي مهمة قوي. شوفوا هنا زي ما قلتلكوا بدأ يقلب للكريمة، قوامه تقل وكمان اللون بتاعه بدأ يقلب للأبيض. يبقى كده وصلنا للنتيجة اللي احنا محتاجينها بالظبط. أبدأ بقى أوقف ضرب، أضيف كمان عليه معلقة كبيرة كده مليانة من بشر البرتقال. هنا كل ما كان البرتقال فريش أكتر ولونه حلو هيديكي في الآخر نتيجة أحلى بكتير. وزي ما قلت تقدروا تعملوا نفس الخطوات دي في الخلاط أو حتى بالمضرب اليدوي عادي. ادي بس تقليبه ان بشر البرتقال ده يتوزع في الخليط ده كويس قوي. بعد كده هنزل عليه بكوبايه من السمنه، تقدري تستخدميها زيت يعني كوبايه زيت كامله او ممكن نص كوبايه زيت مع نص كوبايه سمنه او كله سمنه زي ما انا عملت كده. اي حاجه متوفره عندك اشتغلي بيها، لان مفيش حاجه هتقولك لا، اللي متوفر عندك اشتغلي بيه. نضرب لعند لما كل حاجه تتنكس مع بعضها او كله يتجانس مع بعض. اول ما تتاكدوا ان السمنه خلاص دابت تماما وامتزجت كده ما بين كل حاجة هوقف ضرب. وبعد كده هضيف عليه كوباية من عصير البرتقال. طبعا هنا العصير ده مش عليه سكر، بس لو انتي مستخدمة عليه سكر يعني هيبقى سكره زيادة شوية، او ممكن تقللي في كمية السكر اللي ضفناها في الاول. وكمان لو عايزة لونها يكون اصفر عن كده شوية تقدري تزودي لون اصفر، ده لو انتي حابة يعني. بس كده كده لونها بيبقى حلو قوي في الاخر من لون عصير البرتقال وبشر البرتقال بيدوها لون حلو قوي. وكمان ممكن تزودي اللي هو اكياس كده اللي هي بتبقى نكهة البرتقال دي برضو بتبقى حلوة جدا وبتديها لون حلو قوي. بعد لما كله اختلط كويس او مع بعض بوقف ضرب، وبعد كده بجيب سباتيولا او اي حاجة انزل بيها على الاطراف دي كلها واتاكد ان كل حاجة اختلطت كويس او مع بعض. والخطوة دي مهمة جدا في الاخر. طبعا احنا من اول ما احنا اشتغلنا في الكيك بدأنا ان احنا نشغل الفرن على درجة حرارة 180. لازم هنا ندخلها الفرن سخن جدا ونحط الشبكة على الرف اللي قبل الاخير، وهنضيف عليه 3 كوبايات من الدقيق. كلنا عارفين ان الكوباية اللي هنعاير بيها هي اللي هنعاير بيها كل المكونات علشان تطلع في الاخر مظبوطة جدا. كمان هنضيف معلقتين كبار من النشا. الناس اللي هتستغرب النشا على الكيك بس بجد بتديها طراوة وهشاشة للكيك حلوة قوي. بجد هتجربوا الخطوة دي هتحبوها جدا. طبعا ما بنكترش نشا، لا هو معلقتين كفاية جدا وبقوا مظبوطين وانت هتحسوا بالفرق. لو عايزة تستبدليه هتضيفي مكانهم دقيق. بعد كده معايا باكت من البيكنج باودر اللي هو وزنه 16 جرام. ببدأ ان انا اضيفه على المكونات الجافة. بعد كده بقلب الكلام ده كويس او مع بعض. هنا لازم نقلب بالراحة من فوق لتحت لعند لما كله يتجانس مع بعض. ما بنقلبش جامد خالص علشان مفيش اي هوا يخرج منها، وكمان نقلب في اتجاه واحد. هو ده بيكون القوام بتاعه مش تقيل قوي ان هو يدخل الفرن الكيكة تطلع مكتومة، ولا خفيف او ان هو يدخل الفرن تهبط مننا. ولو لقيتوه ان هو خفيف تقدروا تزودوا معلقة من الدقيق وتقلبوه هيبقى مظبوط قوي. لو لقيتيه ان هو تقيل ممكن تزودي شوية من عصير البرتقال او الحليب وتقلبيه وهيبقى مظبوط معاكي. بس هي المقادير دي هتبقى مظبوطة ليه وهتديكي احلى نتيجة في الاخر. بعد كده بسباتيولا نتأكد ان مبقاش فيه اي دقيق خالص. ده خطوة مهمة علشان في الاخر لما نيجي نضيف الخليط ده في الصينية منلاقيش ان هو لسه فيه قطع كده من الدقيق.
بعد كده على طول بنجيب الصينية بتاعتنا ونبدأ ان احنا ندهنها دهنة كده بسيطة من الزيت. لو عايزين تبطنوها او تعفروها كده من جوه بالدقيق عادي، مفيش اي مشكلة. عادي هتحطي فيها معلقتين دقيق وتدهنيها كويس، بس انا مش بحب اعملها فبستغنى عن الخطوة دي، بس بستكفى ان انا احط كده رشة بسيطة من الزيت، اتأكد بس ان هي ما تلزقش. طبعا هي حاجة مهمة ان احنا ندهنها كده على اطراف الصينية عشان نتأكد ان هي مش هتلزق، نبقى متأكدين كده ان هي تطلع زي الفل. طبعا هي في اي صينية عندك ألمونيوم، اي حاجة موجودة عندك تشتغلي فيها. بعد لما دهناها، ولو انتوا عايزين زي ما قلت تحطوا فيها دقيق مفيش فيه اي مشكلة. بعد كده نضيف الخليط فيها. ركزوا هنا على قوام خليط الكيك، شوفوا قوامه ده مظبوط جدا، مش تقيل قوي زي ما قلت هيبقى الكيكة في الاخر طالعة مكتومة منك، ولا خفيف قوي ان هي تهبط قوي. ده كده هيطلع معاكي احلى كيك ممكن تجربوه. طبعا كيك البرتقال اللي ريحته بتجيب من اخر الدنيا، وكيكة البرتقال ليها ذكريات حلوة قوي معانا، ودي طريقة اللي هي اجدادنا وامهاتنا زمان اللي كانوا بيعملوها وريحتها بتجيب من اخر الدنيا، وفي الاخر نقعد ونسهر وناكلها مع كوباية الشاي. تبقى في سهرة حلوة مع ناس بنحبها، وكمان مع كوباية الشاي، ونقعد ونستمتع بأحلى كيك. أتوقع إن مفيش أحلى من ده. وكمان عملتها لكم بقى بنفس الطريقة من غير أي افتكاسات ولا أي حاجات كتير، عشان تطلع مظبوطة ومرتفعة كده زي ما هما كانوا بيعملوها. الكيكة تطلع هشة سهلة وسريعة، وطبعا أمهاتنا كلها زمان بتعملها، وهي دي المكونات أو المقادير المظبوطة جدا. ممكن كمان تعملوا معاها جليز البرتقال لو بتحبوه معاها. هتجيبوا كوبايتين من السكر البودرة، حطوا عليهم معلقة من عصير البرتقال وتقلبوا. هنضيفوا معلقة لأن السكر هنا خداع جدا، ممكن في مرة واحدة تلاقيه بقى سايل أوي معاكي، فبنضيفه لحد لما يبقى قوامه مظبوط. وبعد كده تقدري ان انتي تحطيه بقى على الكيكة بعد لما تبرد، هتطلعي بقى كده أحلى كيكة برتقال. طبعا احنا مسخنين الفرن زي ما قلت قبلها على درجة حرارة 180. ندخلها بقى الفرن لعند ما بتستوي، هي بتاخد حوالي من 35 ل45 دقيقة، وبتطلع بقى وتفرجي على جمالها. القطعة كبيرة جدا هشة ومرتفعة زي ما انتوا شايفين كده، بجد دي من احلى الطرق اللي هتجربوا بيها الكيك. ومع دودو كلنا متعودين ان اكلتنا دي ما بتحلاش الا باللمة الحلوة، فمحليها لمتنا، يا رب تعجبكم اكلتنا.